ابو من؟ ابو ايلول. ابو ايلول. حبيبي. يعني ابنك اسمه ايلول؟ لا، ما متزوج. بس هو اللقب مالته. لقب يعني، لقب هيك، لاعب كرة قدم. ايوه، وش تلعب؟ العب بالنص. بالنص، يعني وسط. اي، يعني جيل حسين علي وعلاوي مهاوي وجماعة اصدقاء وصفا هادي. حلو. بس انا الحظ ما انت مو قوية بالرياضة. ما بس لي علاقة. دايماً. Okay. زين، لحد الان تلعب طبعا؟ لا والله، بس مال يعني مال ونس العب يعني. اي، يعني هو فرق شعبية. فرق شعبية نقول، اي. زين، انت صار لك ايش قد بالسوق هنا؟ صار لي 6 سنوات، 7. تذكروه ابو ايلول. الموسيقى. الموسيقار امين. يلعب بالنص. بروفيسور. مطرب، معلق، علق مثلا على الريال وعلى برشلونه. انا عصام الشوالي. زين، انت المن شجع ريال؟ اشجع الريال. الريال، يلا. إيه. علقنا جول الريال. ابو ايلول راح. سيداتي وسادتي، نعلن لكم مباراة القمة بين الريال المتواجد لوكا مودريتش وكريستيانو أفضل لاعب في الدوري الإسباني، كيف يعني برشلونة من رونالدو المرعب؟ ليه معلم؟ ليش؟ وهيدا هدي هدي يا لوكا المتحدي، كرة المناورة. والله حلو، أمانة. والنبي الله. حلو. كلش حلو هذا. شكل حلو. تعال تعال تعال، انت وين كنت؟ تعال. تعال، ندور هذا صار عليك من من عمه زمان. سعد المساعدي. سعدون الساعد على اللي احترقنا، وعلي كابتن حبيب قلبي، الله بيحفظك. حباب، خوش ولد قلبه طيب. انا حباب، راح اسد الباب، نقعد بمطعم الاحباب تاكل كباب، هذا يلبس راب، شوف وجهه كان بنجلاديش. انتم متونسين علي. طبعا. واحد ما يحبني. اذا هو ما اجى للسوق شلون تقضون اليوم؟ والله اذا ما جيت والله السوق. فوت على انت صفحته صدق بالتيك الملح توك. مال المحل. والله العظيم عنده صفحة بالتيك توك. عندك صفحة بالتيك توك؟ ايه. حلوة صح. بس ما يعني ما مشهور، رغم انا قبلهم ذول وقبلهم ذول، هسه جو الفينات، انا مواليد 93، عمري 30 سنه، لحق على ابو البكر. المفروض انت تكون مشهور. فدوى قلبك حبيبي. بالمحل صدق؟ والله. لا، هو لا مبين. هو لباب، ال character مالته لباب. كلش حلو صراحة. فدوى قلبك حبيبي، انت شو وقت يطلع لك شعر ما تقول ان لي؟ شاء الله بخير وسلامه على الزرع ان شاء الله. خاف نقعد. افترت علي، افترت. على رمضان الاخ ابو ايلول. ان شاء الله. شنو هذا اللون انت؟ بمعجون. بمعجون. لا، هذا ما اقدر له، شكرا حبيبي، انا اشكرك، ما اقدر له. شكرا لكم. هلا بيك معنا.